نشكر الشاعر ناصر القحطاني على قصيدته. وندعو الآن الشاعر حمد البلوشي من دولة الإمارات العربية المتحدة للتفضل بإلقاء قصيدته الشعرية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدي وأبي الغالي، تعجز حروف الشعر عن وصف مدى حبنا لك ومدى سعادتنا بهذه المهرجانات وهذه الأعراس المستمرة في الشارقة المشرقة. القصيدة: ضجيج الريح هذا في فؤادي، أم الأشعار في قلبي تنادي يا بلاد العرب هبي، فلا عز يقوم بلا مبادي، وانا من لابة توفي وتستوفي إذا حق الطرادي. أحب الحق واهل الحق يلي سقوا من علمهم حضروا بوادي، مثل سلطان المعزة سليل الطيب مطروق الأيادي. مثل سلطان المعزة سليل الطيب مطلوق الأيادي، سليل اللي حموا البحر بسفنهم عن تراب الخليج أثنى المعادي. يا كم غارة ورا غارة وغارة تصدوها ولهم موقف سيادي، رغم بأس العدا حمر الهواية وقوتهم بأعداد وعتادي، ولكن مع شيوخ البحر هانوا وردوا من نكاد في نكادي. قواسم في حماها لا تقاسم، خليج العرب شاهد يا بلادي. قواسم في حماها لا تقاسم، خليج العرب شاهد يا بلادي. نعم تاريخ نفخر به جميعا ويشدو به على الأغصان شادي، ونحن نستمد العزم منه سيول الفخر وادي بعد وادي. لماضينا حضور تشاهدونه ولحاضرنا قديمات اجدادي، أقوله والفكر تصهى الخيوله كأنه من دم الأحمر مدادي. سبحت بماضي الدنيا العجيبة لو إنه ظاهري للناس عادي، وتمعنت الحياة بعين عقلي وعين العقل للتاريخ زادي. ألسنا من تهيضنا القصائد إذا من نحدام القوم حادي، ألسنا من يثيب البنت جاره إذا مس بكرامتها المعادي. عوايدنا القديمة ما تغبت، من يغطي الكواكب بالأيادي. سيدي. نشكر